السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين يا رب تكونوا بخير دايما. بسم الله ما شاء الله. انا حطيت الفراخ بتاعتي البلدي كلها مع بعضها. حطيتهم كده زي ما انتم شايفين. الفراخ اللي انا كنت جايباها صغيره شويه بس بسم الله ما شاء الله كبرت، وحطيتهم كلهم بقى مع بعض وخلاص، وحط لهم اكل واحد وياكلوا كلهم سوا. الفراخ اللي هي بتبيض عندي من زمان والفراخ البلدي بسم الله ما شاء الله، يعني عادوا مقربين في بعض. انتوا عارفين ان الجو بيمطر طول الليل، فانا طلعت لهم عشان اطمن عليهم كده وانضف لهم المكان واحط لهم علف. حطت لهم العلف اللي موجود عندي حاليا دلوقتي. انا كنت شاريه شكاره علف للبط اللي هي علف ناعم تركيز 21%. حطت لهم يعني منه مع بواقي الاكل. وعاوزه اقول لكم ان انا حطت لهم بصل عشان الجو برد وكده. حطيت لهم بصل، قطعت لهم بصل على العلف. مهم جدا تعملوا كده في الجو البرد ده عشان الطيور بتاعتك ما تاخدش منك برد او تنقل عدوى او يتنقل لها اي عدوى او اي حاجه. وبدل مش عارفه تطلعي الطيور بتاعتك في الشمس، انتوا عارفين ان انا بطلع الفراخ ديت في الشمس كل يوم. مش عارفه بقى اطلعهم عشان الجو برد، فانا سرجه لهم اللمبه الحمراء ديت تدفي لهم المكان. وطبعا مقفله عليهم الشباك، مقفول هنا هوت على طول باستمرار، وهنا لما بيكون الجو حلو بهوي، وما يكون الجو برد بقفل عليهم، لان انتوا عارفين ان البرد بيأثر على الطيور وبيجيب لها اسهال وبتعبها وكده، وبيخليها تكش وما تاكلش ولا حاجه. الطيور بدل دفيانه وحلوه والمكان تحتهم نظيف وحلوين، هتلاقوهم ياكلوا ويجروا معاكم زي الفل. طول الليل الجو كان بيمطر، فانا بقيت قلقانه عليهم يعني وكده. واول ما النهار طلعت لهم على طول عشان اطمن عليهم. بس بسم الله ما شاء الله هم حلوين هم، وعشان هم دافيانين بيتحركوا وبياكلوا وبيروحوا وبيجوا بسم الله ما شاء الله اهو. وحطيت كل الفراخ بقى مع بعضها عشان اعلفها بقى علف واحد وخلاص، وما اشغلش دماغي بكذا حاجه وكده. وهم الفراخ بسم الله ما شاء الله يعني يحموا نفسهم وحلوين، وما فيش ضرر من الفراخ يعني بدل نفس النوع وكده مش هيعملوا في بعض حاجه. وهنا هم بسم الله ما شاء الله يعني الفراخ بيضه هي، الفراخ البلد بقى بيضه هي بسم الله ما شاء الله. احنا لسه الصبح يعني. عاوزه اقول لكم ان الفراخ البلدي دي انا ما بستغناش عنها ابدا، وهي بسم الله ما شاء الله نعمه في قلب البيت. الفراخ البلدي بالذات نعمه كبيره، نعمه عظيمه في قلب البيت، احسن كمان من الفراخ اللي هي البيضه ديت. على طول بتجيب لك بيض كده وبتملى لك الدنيا خير، وكمان بتتحمل البرد وبتتحمل الحر وكده. واحسن نوع تربيه للبيض اللي هي الفراخ البلدي ديت، اللي هي الفراخ اللي بلدي اصيل، يعني ما بتبقاش مهجنه ولا اي حاجه، هي اللي بتتحمل وبتبيض معاك على طول. تعالوا بقى اما نشوف البط بتاعنا عامل ايه النهارده. انا برضو بدات اطلع البط في الشمس، بس بقى الجو متغير بقى ومطر وكده، فما طلعتوش في الشمس ولا حاجه. انا حاطاه هنا في البوكس اهيت وسرجاله لمبه. وانتوا عارفين ان البط ده يعني ايه خواف شويه. حطاله الميه هنا اهيت، وحطاله في قلب الميه طوبه كده عشان ما ينزلش ويبل نفسه، لان هو بيحب الميه جامد. وحطاله هنا العلف بتاعه اهوت. وزي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله، لما بتجيبي البط ده نوع حلو بيفرق معاكي يوم بيوم، بيبان عليه يعني. البط المولر ده بسم الله ما شاء الله يعني في 3 شهور بيجيب 4 كيلو. كان في سؤال ان فيه متابعه معانا قالت لي ان البط بتاعها ريشه بيقع وما بيكبرش على طول. حصل معايا قبل كده ان انا جبت بط ما كانش مولر اصلي، وكان برضو بطيء في النمو، وكان الريش بتاعه بيقع. ده بيكون مخشوش ما بيكونش اصلي، ممكن يكون هجين او حاجه. فالبط المولر الاصلي بتلاقي يوم وبيومين بسم الله ما شاء الله بيفرق معاه وبيبان عليه على طول. وهو من علامته برضو العلامه السوداء اللي على دماغه ديت. وكمان خواف جدا جدا، يعني بيخاف من اقل حاجه. شايفين نايمين كلهم على بعضهم. واذا كانوا لاحظي البط بتاعك لو ممكن بيكون بيعض بعضه بيشد الريش. فلو كان عندك البط بدأ يعض بعضه طعيله المنقار بتاعه، الحته اللي بتبقى قدام ديت بسم الله ما شاء الله. البطه اهي
بنقص الحته المنقار، الحته الزياده ديت بس، وبعد كده ما عادش بيعض بعضه. ده العلاج الوحيد للبط اللي بيعض او بيشد ريش بعضه بياكل الريش، لان هو لو استطعم الريش سيبك منه بقى، بياكل الريش بالدم كده وبيحبه وبيفضل ياكل فيه. فخدي بالك لاحظيهم، ممكن يكون الريش بتاعهم بيقع عشان هما بيعضوا بعض وانت ما بتاخديش بالك. وانا سرجه لهم اللمبه اهيت والجو عشان يتدفوا كده وياكلوا، وبحط لهم اكل ليل ونهار. الشهر الاولاني ده هنفضل نعلفهم علف ليل ونهار وعلى طول، وبعد كده ان شاء الله نبدا ندخل لهم بقى ايه، اكل بواقي اكل او اي حاجه بقى، ونعودهم عشان ما يكلفوناش برضو. وانتوا عارفين ان انا جايبه البط ده لرمضان، واللي حابب بقى يجيب ما عادش يتاخر، لان يا دوب ان انت تجيبي بقى عشان لو جبتيه ويتربى معاك ويبقى كويس واستوى، وكمان تذبحيه كده في شهر شعبان. كل سنه وانتوا طيبين، وتبقي ايه مخلصه مصالحك قبل شهر رمضان ان شاء الله ما يجي علينا. ومغيره لهم الفرشه اهيت، وحاطه لهم عصره لهم ليمونه في الميه، وكنت مقطعه لهم بصل ومقلباها في العلف. مهم جدا، حاجات بسيطه يعني تعمليها للطيور بتاعتك. تحطي شويه خل في الميه، تحطي ليمونه، تحطي بصلايه، تحطي ثوم في الميه. كل الحاجات ديت حلوه جدا ومفيده، بتمنع البرد، وخصوصا في الجو اللي احنا كل يوم الجو متقلب ده، البرد والمطر وكده، عشان الطيور بتاعتك. وبدل ما فيش مثلا عارفه تطلعي في الشمس، تسرجي لهم لمبه حمراء زي ديت، هتعوضهم عن الشمس وتدفيهم وكده. وزي ما انتم شايفين انا مقفله المكان كله اهوت. ده المكان عندي اهوت، حتى انا سارجه لمبه للفراخ الكبيره عشان برضو يعني تعوضهم عن الشمس او تدفلهم المكان، لان الجو برد جدا الفتره ديت، الجو برد والطيور ما بتتحملش البرد. اهمت الفراخ هيت، وحط لهم العلف وحط لهم الميه. تعالوا بقى نشوف الحمام بتاعنا عامل ايه بقى النهارده هو كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. انتوا عارفين ان انا عامله حاجز كده للحمام، يعني مقسمه المكان لكام حاجه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. انا ما صورتش معاكم الحمام من زمان، عشان بعد ما كان حصل لي فصل ان الحمام مات منه كتير، عشان انا كنت رشيته بالدواء اللي كنت جايباه من البيطري ده، وربنا يسامحه بقى، وكان الحمام اتبهدل مني. بس بسم الله ما شاء الله ربنا راجع يعوضني يعني بعد الخساره اللي انا خسرتها كبيره في الحمام ديت. وبسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين اهوت، في حمام نايم وفي حمام كمان مطلع. دول هم الثلاث زغاليل طالعين هم. عاوزه اقول لكم بيبقوا ديت مش امهم بيضه 3 زغاليل ولا حاجه. انا ببقى مثلا الاقي واحده مثلا باضت وما نامتش على البيض او حاجه، او الاقي مثلا واحده باضت بيضه، والاقي مثلا حمامه نايمه، اخد البيض اللي متبض ده واقوم حطها تحتها، فيقوم طالع كده هي نايمه ويقوم طالع، وانا بغير لهم الفرشه على طول. والله مغيره لهم الفرشه ده امبارح عشان برضو المكان يبقى دافع عليهم اهو. بسم الله ما شاء الله. والحمام اهو اتحط له برضو علف. عاوزه اقول لكم ان مفيش عندي حاليا الا العلف اللي هو الناعم ده، فهو ده اللي انا حطاه هنا. هي بسم الله ما شاء الله حمامه نايمه، انا عامله لهم الصفيح ديت كده زي ما انتم شايفين فوق بعضها. الحمامه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمامه واخده ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، واخده عيش وحطها عاملاها عيش. شوفوا سبحان الله يا رب، اهي بتجهز لها مكانها بس واخده عيش وحطاها اهو. شايفين العيش اهو، واخداه وعاملاها عيش. هشيله بقى واحط لها مكانه عيش. وهنا حمامه نايمه اهي، وديت مطلعه زغلوله اهي، ولسه التانيه هتطلع. وهنا بسم الله ما شاء الله دي برضك مطلعه واحده، بيطلعوا يعني من امبارح، وديت لسه، ودي بيضه جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. ودي برضك اهي. شايفين بقول لكم مثلا اما بلاقي حمامه نايمه وواحده باضت بيضه مثلا وما نامتش او حاجه، فبقوم عامله لها كده احطها تحتها. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين دي برضك، ودي برضك مطلعه واحده هي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ربنا يا رب يحفظهم. وهم بقى على حسب ما بيحبوا يناموا زي ما انتم شايفين كده نايمين على الارض، فبقوم جايه لما بلاقيها بيضه على الارض احوط حواليها
بقلبهم طوب كده وخلاص اهو. عامله لهم المكان بسم الله ما شاء الله حلو جدا، وحاطه لهم الصفايح ديت بس بسم الله ما شاء الله، يعني حاجه غريبه جدا وذكاء قوي من شايفين محوشه عيش قد ايه. فضلت تحوش في العيش ده فتره كبيره قوي. شايفين بسم الله الرحمن الرحيم، شايفين حمامه تحوش عيش قد ايه، وانا اقول لك كلوه وهي بتسرقه. الحمامه حراميه بسم الله الرحمن الرحيم. فضلت تحوش في العيش ده فتره كبيره قوي. انا هجيب لها بقى، هما مش عاجبهم العيش ولا ايه؟ شايفين الحمامه واخده عيش قد ايه، محوشاه عشان تعملوا عيش رصاه. سبحان الله يا رب عيش اهو. شايفين قد ايه اهو. هاتهولهم بقى ياكلوه، وهروح اجيب لها شويه قش وافرشهولها اهو. سبحان الله سبحان الله، يعني هم بيبنوا عيش لنفسهم. سبحان الله. بتجيب اي حاجه بقى اللي قدامها تحطه. هجيب لها شويه قش وافرشهم لها. انا ببقى احط لهم بقى انا قش وكده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله. ربنا يا رب يحفظهم يا رب ويعوضني فيهم خير بقى، لان انا كانوا اتبهدلوا مني على فكره. انا بالليل بقفل الشباك ده ما بسيبوش مفتوح، وبقفل برضو الشباك ده دلوقتي هقفله وبقفل عليهم، لان الحمام ما بتحملش البرد. الحمام عاوز يبقى مكان دافي ومكان حلو كده عشان يعرف ياكل ويشرب ويطلع ويبقى حلو. بسم الله ما شاء الله. بقيت يعني خايفه لما البرد وكده يأثر عليهم وما يطلعوش في فصل الشتاء، بس بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يبارك فيهم يا رب. شايفين هم بسم الله ما شاء الله. والحمام براحته، سيبيه براحته على حسب ما هو عاوز ينام على الارض، ينام فوق، بدل فيه مكان مخصص للحمام سيبيه براحته خالص. وهوت بسم الله ما شاء الله المكان حلو ودافي خالص. ديت الاوضه دي الباب ده هو بس انا سايباه مفتوح كده حاجه بسيطه، وهم شايفين كلهم طلعوا اهو. تعالوا ادخلوا بقى تاني. خدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اكتر حاجه بحبها في حياتي الحمام بسم الله ما شاء الله. اتمنى ان يبقى عندي حمام كتير كده. ادخلوا يلا بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. ادخلوا يلا روحوا مكانكم يلا مكانكم. هحط لهم بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. تعالوا الفراخ اللي داخل الدكتور. طلعوا الحمام تاني. خلاص كده شفتوا الروتين بتاعي الصبح، انا بعمل ايه للطيور بتاعتي وبعمل ايه للحمام وكده. يا رب بقى يكون فيديو النهارده عجبكم، ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه. وانا اروح بقى احط شويه قش للحمامه الحراميه اللي كانت سارقه العيش ده كله. شايفين سارقه عيش قد ايه. يلا اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.